السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو اليوم راح يكون شعب سنة ثالثة من تخصص بيولوجي. ركزوا مليح. سنة ثالثة من تخصص بيولوجي. تخصص بيولوجي فيه 4 تخصصات. باش أنا نخير تخصص من تخصصات هادو لي 4 فيليير، لازم نعرف كل تخصص واش راني نقرا فيه. إلا حدوا لي شعبة مثلا، إلا حدوا لي مثلا نقرا شعبة من هاد الشعب، لازم نعرف واش راح نقرا فيها لي موديول. اسكو هاد لي موديول اسمها لاتان او بيان فرونسي، كل وحدة ونعرف معلومة عليها باش نقدر ندخل تخصص في لا 3 اني بيولوجي وانا مرتاحه. قبل ما نبدا نتمنى تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد القناه. اذا كانت تعجبكم هاد لي فيديو اللي نديرها، خليو لي جيم وخليو لي كومونتير يحفزني باش نقدم اكثر. اذا كان عندكم يعني افكار واحده اخرى، خلوها لي سور كومونتير، لانه هذا الفيديو راه من طلب المشتركين. ويلا نبداو. اول حاجه لازم نعرفوها انه سنه ثالثه من تخصص بيولوجي اسمها 3 اني بيولوجي، ماشي اغرونومي وبيان ايكولوجي. اسمها التخصصات راهم في البيولوجي. كاين 4 تخصصات: موليكولير، بارازيتولوجي، كاين فيزيولوجي وبيان بروتيكسيون انيمال، فيزيولوجي بروتيكسيون فيجيتال. هادو هما 4 تخصصات اللي كاينين في 3 اني بيولوجي. لازم تعرفوا على كل وحده باش نقدروا نميزوا الا كنا نقدروا نقراوهم ما نقدروش. ولازم كل واحد راهو حاب يدير تخصص يسقسي عليه اسكو فيه تي بي، اسكو ما فيش، اسكو فيه يعني لا شارج ما فيش، اسكو هذيك القرايه سهله، يعني اسكو البروف يساعدوا باش يقراو في هذاك لو برانش، اسكو لي بروف شويه مزيرين. يعني لازم واحد يدي معلومات كبيره من كل شخص قرا هذاك التخصص. ولكن هذا الشوز يختلف من جامعه الى اخرى. سما كاين دي بروف مزيرين في برانش، ما مش مزيرين في برانش. كاينين دي بروف يعني يكونوا مساعدين. تما كي تكون تحوس تعرف من عندهم معلومه يمدوها لك فاش سما هاد لي شوز هادو تختلف من برونش الى اخر. ولكن على حسب علمي دائما كل تخصص وتميزوا حاجه. راح نبداو اول حاجه بالموليكولار. راح ندير لكم زوم باش تبان اكثر. تخصص موليكولار واش فيه؟ تخصص موليكولار واش فيه بيو ستاتيستيك، بيو ايتيك، او جي ام ام، اف بي ام و بي سي ام و تي سي او. تي سي او كيما نعرفوها اون دوزيام اني هي تكنيك ديكسبرسيون، تكنيك دو كومونيكاسيون، اكسبرسيون، ولكن اون انجلي انجلش. اوكي، هذا حتقراوه بالانجلي. كما نعرفوا موليكولير اي حاجه عندها علاقه بالجينيتيك الجزيئيه، اسمها حاجه جينيه جزيئيه راح تقراوها في في الموليكولير. دوزيام شوز انه ما فيهاش لي تي بي، على حساب واش راني عارفه ما فيهاش لي تي بي. فوتو التخصص الثاني واللي هو بارازيتولوجي شويه شارجي على الموليكولير، فيه بزاف des modules. Fait virologie fondamentale, PMP, bactériologie, diversité des parasites. ما هاد التخصص قبل هاد التخصص يقرا الطفيليات، يقرا بعض الامراض، يقرا يعني شويه معمق. اوكي، اسمها يبان لكم شويه صعيب. diversité des parasites اسمها كل التفرعات والشعب تاع لي بارازيت. بيوستاتيستيك اسمها بيوستاتيستيك، رانا قرينا ستاتيستيك وراح نقراو بيوستاتيستيك. تي سي او كيما نعرفوها كامل. اي انفورماتيك في التي بي اسمها دي شوز اللي تقراوهم عندهم علاقه بالاعلام الالي، ولكن مش راح تكون دروس، راح تكون ديريكتومون دي تي بي اسمها تطبيقات ديريكتومون، اعمال تطبيقيه. في التخصص الثالث واللي هو فيزيولوجي انيمال، هادو هما فيزيولوجي انيمال. راح تقراو استوار فوندامونتال، ا سي في، فيزيولوجي فيزيوباثولوجي انيمال، بارازيتولوجي، تي سي او كيما نعرفوها انجلي، تكنيك دو communication et expression, RDR, RDRS ou bien
دي بي. هاد لي زابريفياسيون راهم دي موديول، ولكن ما تعمقش فيهم بزاف لانه هاد لي برونش شويه صعاب ويلي شويه تعب باش نتبدهم، يعني بدكم غير لي موديول جينيرالمون. ديفلوبمون امبريونير هادو هما لي موديول تاع الفيزيولوجي انيمال. لي فيزيولوجي انيمال تقراو حوايج عندها علاقه بالانيمال كما يتبان من العنوان تاع هاد التخصص. دوزيام شوز حلوه بزاف تبان، جوغ انا لي شكروها لي قالوا لي باللي حلوه بزاف، سما قرايه ممتعه، ما تحسوش بتعب بيها كيما باقي التخصصات يليق شويه تعب ولكن ماشي متعبه بزاف. دوزيام شوز انه فيها لي تي بي، ولي تي بي تاعها شابين بزاف. اوكي اسمع غادي نشوقكم ليها فيزيولوجي انيمال لانه انا حابتها. فيزيولوجي فيجيتال فيها فيزيولوجي فيجيتال يعني موديل فوندامونتال بيوستاتيستيك كيما الانيمال كيف يعني فيزيو بيوستاتيستيك. يعني في لي 4 فيليير او بيان 4 الشعب كامل راح نقراو بيوستاتيستيك. اوكي كاين بيوشيمي فيجيتال، كاين فيزيولوجي دو ستريس. هاد لو موديل يعني متشوقه باش نعرف واش راح يقراو فيه. ميثودولوجي ايكو بيدولوجي هذه عندها علاقه بالايكولوجي كما قرينا ليكولوجي اون دوزيام اني. تي سي او كما بقيت شويه فيها تي سي او. بي في بي سي هذه جو بونس بيولوجي فيجيتال او بيان فيزيولوجي كاردياك وعندها علاقه كما هاك. ان شاء الله تكونوا يعني استفدتوا وتكونوا عرفتوا تخصص سنه ثالثه بيولوجي واش فيه تخصصات، واش فيه شعب، واش هما لي موديول تاعهم. وان شاء الله بعد ما يبدو لي سبيسياليتي راح نمد لكم شاك اسمه واش فيه لي تي دي واش فيه لي تي بي. وبقى لي غير نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.